شلونكم؟ شو اخباركم شباب بنات؟ طبعا الحمد لله، مباراة العراق والكويت تعادلنا الحمد لله، يعني مو خسارة بس تعادلنا، يعني لا فزنا عليهم ولا خسرنا منهم، الحمد لله ما خسرنا. يعني هسه ما مستحقة الربين سلاقة الطرد، يعني لازم احنا هسه ناخذ الجزاء، بس شو نقول بعد؟ ظلم تحكيمي، هاي عود احنا لين اقوياء سووا علينا ظلم، ظلمونا يعني. فكل التوفيق للمنتخب العراقي، وان شاء الله نصعد مراحل متقدمة من كاس العالم المونديال، وان شاء الله يرجع ايمن حسين بالسلامة، وهواي امور تتعدل يعني ان شاء الله. هاي يقوى المنتخب العراقي اكثر واكثر، وكل التوفيق للهاي للمنتخبات الاسيوية اللي غير العراق طبعا، والمنتخب العراقي هم كل التوفيق له، وان شاء الله نصعد بالتصفيات وننجح بكل المراحل ان شاء الله. بس ادعوا للمنتخب العراقي، وان شاء الله كل احنا العراقيين ايد واحدة نصير ونشجع المنتخب بروح رياضية. ما شاء الله عليكم، يعني روح الرياضية مالتكم يعني روحكم الرياضية كلش حلوة ما شاء الله. ان شاء الله هاي نبقى هيك، يعني اذا بقينا يعني احنا صح هسه باقين، بس نريد بعد يعني نكون هاي نريد اقوى واقوى بعد. وحبكم للمنتخب كلش حلو، وان شاء الله نصعد مراحل متقدمة من كاس العالم مثل ما قلت لكم، ارجع واكررها. واتمنى يعني لايك واشتراك، ما تخسرون شيء، ومع السلامة.